التاسعه. Je n'accepte jamais انه يعطيوني تعليمات. ما قبلتش ومانيش باش نقبل، واقسم بالله ورحمة بابا لا نقبل تعليمات ولا نتعامل بالتعليمات. Et je suis décideur et je suis le décideur في ما نقوم به انا، je suis le décideur، واستشار، بموافقتي يصير وبموافقتي ما يصيرش، او بدون موافقتي ما يصيرش. الاحترام اللي عندي في قناة التاسعة من إدارة القناة احترام ما تنجمش نوصفه لك، وتقدير لقيمة الخدمة متاعك ولحريتك. كل شيء يقترحوا عليك، تحبش نعملوا، نجموش نعملوا هك، نجموش نجيبوا فلان الفلتاني ك chroniqueur، نجموش نجيبوا الصحافي الفلاني، وانت توافق ولا تقول تحملوا مسؤوليتكم. فما حاجات قلت لهم تحملوا مسؤوليتكم، دبروا روسكم، تحملوا مسؤوليتكم. تحملوا معناها تقبل اللي هما يتحملوا مسؤولية ولا؟ لا، انا ما نقبلش، لا ما نقبلش، أما لا نخليك، قلت تحمل مسؤوليتك، voilà، خذ خيارك وتحمل مسؤوليتك. انا je n'assume pas، لا بي لا بلا.